كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم انتم كتشوفوا اشنو غادي نوجد انا وياكم. درت واحد لاصالاد. حاولت ندخل شي حاجه ما عمرني ما دخلتها في لي صالاد الاخرين، اللي هما جوج ديال الحوايج تقريبا، لي بات وهاد لي فيغين والطريقه ديال هاد التقديم. هذا راه سبق لينا ودرنا فيديو قديم، وانما ديكوراسيون الحطه كيفاش حطيتها في هذا الفيديو. المهم تبعوا الفيديو حتى الاخر، ما غاديش تندموا وغادي يعجبكم بزاف. المهم افكار بنادم ما حدو في الدنيا ما حدو كيستافد، وحتى حد ما تزاد معلم. وشكرا لكم، شكرا لي كومونتير الزوينين ديالكم، لي كومونتير اللي فيهم الانتقادات زوينين. كيف كنقول لكم ديما مرحبا والف مرحبا. اللي بغات تصدع راسها بغات تكتب شي حاجه ما ليها حتى علاقه بهذه المواضيع ديال الكوزينه ديالنا، ما كايناش تشوف الفيديو كاع من الاخر بلا ما تهد براسها وتشوف الفيديو، حيت الاغلبيه كيدخلوا غير كيبرقوا ماشي كيدخلوا يستافدوا. وبالنسبه للناس اللي كيستافدوا، اللي سميتو اللي عنده اللي انتريسي بالكوزينه، بهذا الدومين، بلي صالاد، بداكشي كاع اللي كنحضر انا، مرحبا والف مرحبا. ولله يخطيكم عليا وشكرا بزاف بزاف بزاف. واول حاجه غادي نبداو في هاد لاصالاد ديالنا ديال اليوم هما طورتيه، خبز طورتيه شديتو قطعتو انا على شكل بيضاوي، وغادي نشدو غادي نديرو في الشبكه بحال هكا بحال هكا. وبالنسبه للدجاج ديالو راه غادي نخلي لكم الرابط ديال الوصفه في صندوق الوصف باش بلا ما نعاودها، حيت فايت لي درتو في الصالاد ديالكم القديمه، في الصالاد اللي حطيت لكم القديمه. وغادي نكمل بهذه الطريقه هذه، وغادي ندخلهم للفران يتحمروا ونتلاقاو باش نعمروهم. شفتوهم بحال هكا، ما غادي ندهنهم بوالو، غادي ندخلهم للفران الفوق والتحت بلا فونتيلاتور، حيت الا كان الفونتيلاتور كيبداو كيطيروا. ونتسناو حتى يتحمروا ونخرجوا، هما اللي غادي نعمر ان شاء الله. خديت اللي شتوني درت الفوقي اللي كان سوربريز ما كانش كتبان، هي هذه بطاطا، الجلبانه، خيزو، المايز، ودرت فيها طون. هاد لاصالاد راه معروفه بزاف. درت فيها الطون، درت غير شويه ديال الطون، والباقي غادي نوري لكم. غادي ندير شويه ديال الملحه القياس حيت المايونيز مالح، البزار، وغادي ندير الحامض ضروري، غادي نوجد. علاش غادي نحط الماتيريال ديالها هو موجده اللي كنهز به، والبالا باش كان نورك عليها. ودابا غادي نخلطها ونتلاقاو. وشويه ديال القزبور ضروري، البرسيل. انا هادو راه كيتلفوا ليا ما كنعرف القزبور من المعدنوس، المهم البرسيل. من بعد ما خلطها كنشدها هكا وتنخوي لتحت، تنعمر المول ديالي. وكيف كنقول لكم راه افكار لا غير، نتوما بامكانكم ديروا بزاف ديال الحوايج. راه بزاف ديال الحوايج مثلا نشاركهم معكم ديال لي صالاد تقدروا ديروهم في الفوقي من غير لي بلي من غير هادي. غادي نشد البيض، غادي ندير البيض بحال هكا، طبقه ديال البيض، وغادي ندير طون عاوتاني فوق منها.
وغادي نعاود ندير طبقه اخرى. غادي نعاود نشد البيض وندير الثوم. ونكمل هادشي اللي بقى ليا هنايا. وغادي نفينيها بهاد الطريقه ونتلاقاو منين نبغي نزوقها. الشكل الاخر اللي شفتوني درت في السيركل هو هذا. شديت لي باط مسلوقين بالماء والملحه والزيت فقط. القياس كيف كنقول لكم عينيكم ميزانكم. وغادي نشد اللوبيا. هذا كنفضلو ماشي لي باط لي يكونوا كتار قد ما يكون هاد الشيء الاخر اللي كتير. نشد خيزو خلطات ليا الجلبانه مع البطاطا ولكن ماشي مشكل دابا نحيدها. نشد الطون الزيت ديال الطون المايس نشد البيض نقسمو نخلي الطروفه يكونوا كبارين ما يجوش طروفه صغار يجوا طروفه باينين. المهم كيف قلت لكم حاولوا ما تكثروش لي باط كيجيو بنان هكا تيجي داكشي كيبان منيش. نشد الزيتون الزيتون بالعظم القياس اللي بغيتو ونشد لا دان فومي بغيتو ديروا فيها الخيار ديروه. المهم كاع داكشي اللي منعش كيجي فيها زوين. وندير فيها طوماط سوريز وباقي ليا فرماج حمر. وطوماط سوريز نقسمها على جوج. ونتلاقاو ملي نقطع مطيشه باش ما نطولش الفيديو باش نوري لكم لاصوص اللي غادي ندير فيها. من الاحسن يكون شي بانيو كبير باش تخلطوا على خاطركم. المهم نتوما كتشوفوا اللوان اللي عندي في هاد لاصالات ديالي. ولاصوص هي هادي صوص ستار اللي كنقول لكم كندير انا. يبغي يدير الفينيغري تيديرها اللي عنده الوقت باغي يقادها. وغادي نشد ضروري الملحه شويه ديال البزار والحامض
غادي ندير شويه ديال زيت العود، ندير معلقه ديال المايونيز. فهادشي كله معلقه ديال المايونيز اللي عطيتها، ونخلط مزيان باش ما كان البانيو كبير فاش كتخدمي، باش ما كلشي كيدخل ليه القامه. نخلط مزيان وندريسيها. الدريساج غادي ندريسيها هنايا في هاد المول، راه ديال البسطيله نورمالمون ديال البسطيله، ولكن راه كنخدموا المولات لكلشي، ماشي بالضروره تكون بسطيله ولا. كيجيو فيها اللوينات زوينين، وفي نفس الوقت غنيه عامره بالحوايج الزوينين. وبالنسبه لهادوك اللي قاديت ودرت في الفران، نزلت لي وحده نوري لهم كيفاش كتجي. الدجاج ديالها هو هذا، كيف قلت لكم راه غادي نخليه لكم في صندوق الوصف باش بلا. ها هي كيف كتجي، نتوما شفتوا الموديل كيفاش جدا. وهنا غادي هاد الدجاج غادي نعمرو بهنايا. المهم راه نخلي لكم الطريقه في صندوق الوصف، دخلوا وشوفوها كيفاش تجي. منين نبغي نعمر هذا راه غادي ندير لكم موديل. البروكولي والشود بروكسل سلقتهم في الملحه عادي باش تبقى هاد الخضوره زوينين. درت الثومه، الزبده والزيتون مقطع. الزيتون بالعظم كنشدو كنديرو في الماكينه 1 2 3 وكنقطو. هذا راه ديما كنديرو في لي صالاد ديالي. والحامض مصير حتى هو كنشدو كنحيد منه العلف وتنطحنو وتنحتفظ بهم، تيدوزو عندي اطول مده، ما كاين حتى مشكل. قزبر ومعدنوس وزيت العود، الحامض معصور، ملحه، بزار، وغادي نصوطيهم ونتلاقاو منين يطيبوا ليا. بالنسبه لي فيغين اللي شفتو عمرتهم بفروي دماغ. شديت الماء درتو يطيب، درت فيه ورقه موسى والثومه، وغادي منين غادي يطيب الماء غادي ندير كالامار وغادي ندير الكريفيت يتسلقوا فيه لمده 10 دقائق الماكسيموم. بالنسبه للبروكولي هو اللي درت هنايا في هذه الطبقه الاخرى، وخليت البلاصه فين نحط فين حطيت هذاك الشكل الاخر اللي شفتوني درت في الوسط، نسيت عليا سميتو. خليها تبرد على راحتها بما كمل لا سالاد ديالي. وهاد لافوكا ديالنا غادي نديرها في لي فيغين، هما اللي بيداروا مع فخوي دماغ. هي هادي نقطعها دغيا قبل لا تاكسد لينا ويكحل اللون ديالها. غادي ندير عليها الحامض، نقطعو مغصوات كبارين شويه اللي يتهزو بالفورشيت. وندير مع المايس
وندير الحامض. نحركها. اوبس. ودابا نبدا نوجدها في لي فيغين. نشد لي فيغين وندير عليهم شويه د الخس بحال هكا كيف كتشوفوا، غير شويه ما تكثروش باش ما يكونش الخس هو اللي كثير وداكشي الاخر قليل. وغادي نشد لافوكا ديالي نديرها من التحت بحال هكا. هادشي كنوجدو بما يوجد ليا الحوت ديالي اللي غادي ندير فوق هاد لي فيغين، هذا هو التحتي ديالهم. وغادي نكمل بهاد الطريقه ونتلاقى منين يطيب الحوت. من بعد ما غلى الماء شفتوا كيفاش. دابا غادي ندير كالامار ديالي وغادي ندير ديريكت مع الكروفيت، ما غاديش نتسنى حتى يطيب واد ندير الكروفيت. نسد عليهم كيف قلت لكم شويه ونطفي عليهم. بالنسبه لهذه الطريقه كي درت شديت المايونيز ودهنت، ما كنكثرش، ماشي ديك كنشد المايونيز كثير وكنجلس، وتنشد الفرماج وتلصقو بحال هكا بحال اللي يذوب. هانتوما شفتوا الطريقه، هي هذه الطريقه اللي درت. المهم كنحاولوا نبتكروا السلام. بغيتو تخلوها هكا تتبان خلوها، المهم انا فكره كيف قلت لكم. هكا عطات منظر رائع. وغادي نكمل بهذه الطريقه هذه. بغيتو نتوما تمشوا كلكم بحال هكا تقادو شي كاطو بحال هكا، عاد ترجعوا تقادوها بالفرماج ديروها. ومن بعد ما تقادات ها هو المنظر كيفاش كيجيو هاد الهدوب نازلين ديال الفرماج بحال هكا. هانتوما كيف كتشوفوا. وباقي الديكوراسيون من الفوق مازال ما ساليناش الفوق. دابا غادي نحيد هاد الليمون ديالي. بسم الله. وغادي ندير هادي هنا الوسط. غادي نشد الخص غادي نشد الخص من الفوق بحال هكا. المهم العين كتاكل خصوصا في لي صالاد قبل الفم. ايوا ودابا غادي نبدا بالديكوراسيون ديالي. الروينه ضروري منها في لي صالاد، ما يمكنش يقول لك شي واحد كنخدم لي صالاد وما كتكونش عندي الروينه، واخا حتى هي ما تجمع ضروري من الروينه. وغادي نبدا دابا هادشي باش غادي نزوق. غادي نشد. انا كنلوح عشوائي، ما كان زعما ما كنجلسش نستف، غير عشوائيا تنجيو تنلوح. هاديك مشات طاحت هكا.
هكا. غنشد الحامض غنقطعو حتى هو، نجلف هكا. نشد كيوي، نديرو كرموز، ديرو مطيشه، المهم كاع شي حاجه بانت لكم ديروها، كاع شي حاجه عندكم باش تزوقوا هذا الفوقي ديرو. ليسونسيال هو يتزوق الفوق. غادي كنشد بيض السمان، كنشد بيض السمان وكنقطع عليه هاد الشاشيه هنايا هاد الفوقي، كندير عود كندخل، كنشد الكافيار وكندير بحال هكا. المهم الفكره والسلام. نشد شويه ديال الزبيب حتى هو اللحوم، نشد هذا قديت الفرماج. دابا ندير لكم واحد المقطع عندي من واحد الفيديو اخر ودرت مع لادان فومي، وتا هو غادي نحطو في الجناب بحال هكا. نجي ندير الخضار، المهم نلعب باللوينات والسلام. كنظن راه بدا تيبان، هي الا كانت كبار من هكا كيجي فيها حتى الديزاين زوين. نزيد شويه ديال البيض وكنظن راه بانت لكم الفكره. ودرت ليه الشوم مقطع حتى هو من الفوق بحال هكا. نحاول ندير نمزج الالوان، مارياج دو كولور حتى هو كيجي زوين في لي سالاد. هانتوما كيف كتشوفوا دابا. نقدر ندير هاد العبيدات هكا. وانا صافي من بعد ما تسلق ليا الحوت ما تعطلوش في الماء، غادي ندير زيت العود وغادي ندير الحامض وغادي ندير شويه ديال صوص طاطا. راه عندي فيديو مقداه فيه، دابا نشارك معكم داك الفيديو. ها هي لاصوص ديالي. المهم دابا نبارطاجي معكم واحد الفيديو وانا كنقاد فيه هاد الصوص طاطا، كتجي فريمون بنينه بزاف بزاف بزاف. نحرك وندوق. علاش ما كنكثروش الاقامه وهذا؟ باش كنخليو الحوت كيبان في المذاق ديالو،
وصوص طاخطا كتجي مع الحوت، كتجي مع الحوت بزاف بزاف. هي اصلا مديوره للحوت هاد لاصوص، يعني هكا تيجي الحوت كيبقى لوغو ديالو. ما نخليه لا في الثومه لا والو، ندير نسلقو مع الثومه وندير ليه زيت العود والحامض بركه. ندوق باش نصحح الذوق. هو هذاك خصو شويه يبرد والسلام. ودابا غادي نهزو ونديرو في لي فيغين ديالي. ندير واحد الكميه زعما عاطيه اللين، ونتلاقاو منين نبغي نديكوريهم. من بعد ما قاديت بان ليا بان هاد البلاصه انا محتاجه، ما يمكنش نخليها في هاد لي بروشيت، حيت واخا تنرسم قبل وتنحط دوك لي ديتاي كلشي، ولكن راه صعيب بعض المرات حتى كدير شي حاجه وكتوحلي. المهم راه حتى شحال من حاجه كنت سلقتها باش نديرها فيها وتلقيت لاسباس ما كافيش، واخا المرايه كبيره بزاف اضطريت ندخل هادشي للوسط هنايا هاد لي بروشيت. المهم راه كلشي غادي يتقال ان شاء الله وغادي تجي لذيذه، غير هو خاصني البلاصه، يعني بزز مني نخوي هاد الشناب. ومن بعد ما خويت البلاصه هانتوما كتشوفوا علاش خليتها باش نحط فيها هاد لي ساندويتش ولا كل واحد يسميهم كيف بغا. المهم هادو راه تقدروا تعمروهم بالبيض، المايونيز، الطون، عطا الله ما ديروا فيهم هكا. وهادو كيف قلت لكم راه نخليهم لكم في صندوق الوصف. بالنسبه لاصوص خدمت بلاصوص اندلس، اللي كيبغى ولا ما تيبغاش يخدم باي صوص بغا. كندير فيهم الدجاج هانتوما كيف كتشوفوا ونحطهم هنايا. وهادي كانت هي بلاصتو ماشي بلاصه لي بروشيت. شفتوا كيفاش جاو هنايا، جاو زوينين. نكمل ونتلاقاو ان شاء الله باش تشوفوا النتيجه النهائيه.